Azul fellawen. كما عودتكم ديما ما تنساوش المساكن الحيوانات، ما تنساوش القطوط مساكن، راكم تشوفوني جبت لهم يتعشاو مساكن، راهم كانوا يستناو. Voilà راكم تشوفوا، ما تنساوش مساكن الحيوانات، surtout فيها الحر هذا، برد الحال، سخون الحال بزاف بزاف، حطوا لهم الماء مساكن. Voilà ما درناش يحبوا يشربوا مساكن. Voilà راكم تشوفوني حطيت لهم شوية ماء، voilà شوية ماء، parce que voilà ندير لكم la torche parce que c'est شوية ظلمه. شوفوا حط لهم شوية ماء مساكن هكا باش يشربوا شوية ماء. راكم تشوفوا مساكن خاطرش يعطشوا. عندكم اجر عند رب العالمين premièrement. والحيوانات هذو مساكن راهم خير من certains êtres humains كيما نقول واحد العباد، والله العظيم غير توكلوهم تشربوهم ومن بعد والله يستعرفوا بكم، يكون غير ما يستعرفوش بكم غير يمشيو وما يديروا لكمش مشاكل برك. Voilà راكم تشوفوا مساكن القطوط يستناو العشية كيما حنا نتعشاو، حتى هما مساكن يحبوا يتعشاو. راكم تشوفوا voilà نقول لكم bonne soirée، تصبحوا على خير، à demain ان شاء الله، bon à tout à l'heure. Voilà.